الناس عايزين تصور الناس اللي هطلع ونازل يا باشا، اطلع ونازل يا باشا. جايز يا عم الاستحاله. يا ولد يا ولد يا ولد. الحته دي بالنسبه لنا مول. ايوه يا عم الصح كده يا عم. مش ولا عربيه بتعدي ولا حاجه بتعدي. هي مسكه العربيه دي هيعدي. مش فاكر يعني. لا مش هشيل المسح والله كله. احنا اللي دخلنا عبد احنا ملناش في المحلات ودافعين يا عم، ملناش في المحلات ودافعين. احمد بتاع الجزم قاعد بحته خشب اهو قدام. فين الناس اللي خدت الفلوس الاربعينات والفلوس دي بتروح فين يا عم؟ اللي ما دفعش يتهز. لا حول الله يا رب. المحلات اللي ما دفعتش. مين اللي ما دفعش؟ ما ينفعش اعملها بتاع الجحش. قال لك اللي واخدين مني كام؟ واخدين منا 40 جنيه تسجيل المبادرة. قال لك اعمل ازاي؟